سألتيه إذا خيي ولا شو خيي؟ أنا سألتيه إذا خيي ولا شو خيي ولا شو تذكرين؟ ها؟ هذا شيء سألتيه بخير ولا شو خيي؟ عم بسأله أنت. أنا قلت لك ابن خيي، بقول ابن خيي ولا شو بقول ابن خيي ولا شو بخيي؟ إيه؟ شو بكون تعرف من إيدك؟ دول بيطلعوا لبرا مشان شو يسوي؟ بيطلعوا لبرا. يلا. اطلعوا لبرا، تجيش محتار، اطلعوا لبرا. دليل. حطوها بالرصيد، يلا. هذا برا واقف. ولا حدا بيجي. اطلعوا لبرا، اطلعوا لبرا على السلامة، على السلامة. أنت فيك على السلامة ليش مكبر راسك؟ أنا الله بنيكو، أنا انطر لواطن. كلت من الدرج، كلت من الله، بتحكي معي باحترام. بيت بشاشة، بيت إيدي كلهم على ايدي، فهمت شو عم بحكي مع ربي؟ أنا مش قيمة ده. إيه بالنبي قيمة ده. بأوسع عم بقول لك. خلص قيمة ايدك. ولا كلمة وينك؟ قلت لك ترى الله أنا أكبر قاضي بنينكم بإيدك أنا. أنا بحكي معك، بتحكي معي باحترام أحسنيك ربك. فهمت شو عم أقول لك؟ فهمت شو عم أقول لك ولا ما فهمتي؟ فهمت شو عم أقول لك؟ عم بحكي معك، فهمتي ولا ما فهمتي؟ قولي لي فهمت. فهمتي ولا ما فهمتي؟ قولي لي فهمت. فهمتي ولا ما فهمتي؟ قولي لي فهمتي أو لا؟ لا ورا. فهمتي ولا ما فهمتي؟ فهمت. ثلاث من الطرق هلا وشوف شو بده يصير فيكي. معكم بلا قلم كان 1000 بلا بلا بلا. خلاص ايدي ايدي it's okay. ايدي خلاص خلاص ايدي ايدي it's okay حبيبتي خلاص ايدي. ايدي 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 ايدي. مالك مالك؟ مالك؟ ايدي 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 انا بعتذر لها، انا بس عم بعتذر لها، انا بس عم بعتذر لها، عم بعتذر لها بس يا اخي، عم بعتذر لها والله. شو بدك شو بدك شو بدك؟ يا اخي والله عم بعتذر لها، والله ما حكينا شيء، والله عم بعتذر لها يا اخي. ما يا اخي ما يا اخي يا اخي ليه هتفترق؟ عم بعتذر لها يا زلمه، انا عم بعتذر لها يا اخي، انا عم بعتذر لها. والله عم بعتذر لها يا اخي، باحترام. يا اخي عم بعتذر لها والله. لا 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 باحترام عمل لها. يا اخي ما في شو ولا كان عم بعتذر لها. انا عم اقول لك انا اسمي مصطفى قواس، انا بيحكوا مع الله باحترام، بيحكوا. شفت الطرف، شفت رئيس الحكومه بدي كسر المحل كله، انتوا والطرف ناقص عليكم ناطركم وعسكري تبعون برا، انا مسؤول حزب البعث، يعني شوف شو عامل لك الله ما شايف. خلص والله ما حكينا. واذا بشوف حدا عم يحكي كلمه قسما بالله انت الصيدليه على الارض. انا معتبرها كنت الصيدليه اللي قبل دقيقه، هلا صارت الصيدليه على شوف شو بدي اعمل معكم. الله يخليكم. طب شو بدك تعمل؟ ليه بدك تسكر؟